بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هاد ليكسبليكاسيون ديال الكور ديال لا كونتابيليتي دي سوسيتي. إن شاء الله نحاولوا نشوفوا فيه شنو هي لا كونتابيليتي دي سوسيتي. نحاولوا نشوفوا التعريف ديال لي ستاتيو، ديال لي زابور بور اي سامبل، ديال لي زابور ا تيتر اونيرو. غنشوفوا ان شاء الله كذلك شنو هما لي تيب دو ليبيراسيون. كاين ليبيراسيون توتال وكاين لا ليبيراسيون بارسيال دي زابور. وغنشوفوا في لابارتي الثانيه ان شاء الله كيفاش نحسبوا الكابيتال سوسيال ديال السوسيتي وكيفاش نحسبوا لي فري دو كونستيتيسيون. على بركه الله حاولت نشرح لكم دي سوسيتي بهذه الدائره، بهذه الدائره اللي عندنا اللون الازرق، عندنا اللون الاخضر، عندنا اللون الاحمر. فكما قرينا في الاس 1 والاس 2 قرينا فيها لا كونتابيليتي جينيرال الى كونتابيليتي اناليتيك، ولقينا بان لا كونتابيليتي جينيرال هي اللي كتستعمل بزاف، فهي اللي كتبدا مع الشركه. باردون، هي اللي كتكون مع الشركه طول العام، يعني طول العام كدير لونجسترومون دي ترانزاكسيون، كدير هذا لي زوبيراسيون كريدي ديبي واي حاجه كطرا على المحسوبيه ديال الشركه كديرها لا كونتابيليتي جينيرال. ولا كونتابيليتي اناليتيك كيف ما قريناها هي بلونجلي مانيفاكتورين اكاونتين، هي كتهتم هذا بالاكسبلواتاسيون، يعني كتحسب لي كو، كتحسب لي شارج، كتعطيك البلان ديال الشركه واش خصها تلعب على لي كو ديال البيرسونيل، واش خصها تلعب على لي ماتيير بروميير، بزاف د الحوايج كتعطيها لك لا كونتا اناليتيك. ولكن للاسف قلال الشركات اللي هما اللي كيديروها، لانها تري كوتوز، ما كدي من ناحيه الوقت ولا حتى من ناحيه التكلفه. وداكشي علاش عطي ما كتستعملش بزاف، والطو ديالها في لا كومباني في لا سوسيتي غير 5%. بالعكس ان لا كونتابيليتي جينيرال هي اللي كدي 80% في هذا في الحسابات ديال الشركه. ولكن بالنسبه لا كونتا دي سوسيتي اللي غنديروا الكور ديالها في الاسكات ان شاء الله، لا كونتا دي سوسيتي كتمثل 15%، وهي اللي كتكون في الاول ديال الشركه، ملي يلاه غتبدا الشركه، ملي يلاه غتكريا، وفي الاخر ديالها ملي غيفرقوا البينيفيس، يعني لي زاكسيون غيفرقوا داك الربح اللي دارت الشركه. فهنا كتدخل لا كونتا دي سوسيتي كما قلنا، كتكون في الاول غير كتكريا الشركه وكدير داك البيلون ديال الديبار، كتمشي وكترجع وكتجي لا كونتا جينيرال واناليتيك. وفي الاخر ديال العام، يعني ملي غيفرقوا البينيفيس، كترجع عاوتاني لا كونتا دي سوسيتي. دونك يعني كتقديم غنشوفوا في لا كونتابيليتي دي سوسيتي الكالكول دي فري دو كونستيتيسيون، يعني كيفاش كنديروا داك البيلون ديال الديبار ملي غتبدا الشركه، ملي كيجيبوا لي زاكسيونير دي زابور ديالهم وكيحطوهم باش الشركه تخدم. وغنشوفوا في الاخر كيفاش الى هاد الشركه دارت الربح، كيفاش كدير ولا الخساره بيان سور، كيفاش كدير لا سوسيتي لا ريبارتيسيون دي بينيفيس اترافير د لا كونتا دي سوسيتي. هذا هو الاهميه ديال الكونتابيليتي دي سوسيتي. غنمشيو غنمشيو دابا لهذا لي ستاتيو، نعرفوا لي ستاتيو. اشنو هما لي ستاتيو؟ لي ستاتيو في التعريف ديالهم هما اون regroupement d'ensemble des droits et d'obligations juridiques reliés les actionnaires, c'est-à-dire les associés, à la société, à l'entreprise. يعني بالعربيه هما واحد الغاسومبلمون لي زاسوسيي كيجلسوا بيناتهم، كيديروا قوانين، كيديروا دي دروا ودي زوبليغاسيون. يعني كيتفقوا على امور كتخص لونتربريز. وشنو تيقروا فيها؟ كيقروا لا فورم جيوريديك ديال لونتربريز، يعني شنو غتكون لا سوسيتي، ولا سوسيتي انونيم ولا سار ولا اس ان سي. كيقروا لا دينوميناسيون، كيقروا هذا كيديسيديو حتى في لادمينستراسيون كي غتكون، والسي سوسيال ديال الشركه ولوبجي سوسيال ديال الشركه. وكيقروا ايضا في لا ريبارتيسيون دي كابيتال الى كونستيتيسيون دو كابيتال. وهنا وهاد لابارتي اللي كتهمنا، يعني لا كونستيتيسيون اي لا ريبارتيسيون دو كابيتال، يعني كيفاش هذاك الكابيتال اللي كتشوفوا في الطابلو البيلون كونطابل اللي قريتوه في الاس 1 كابيتال سوسيال، كيفاش كيجي وكيفاش كيجي داك البيلون كامل، يعني كيفاش كيتدار البيلون ديال اول ديال الديبار ملي يلاه كتكريا الشركه. فان شاء الله هذا الشيء اللي غنشوفوا. ولي ستاتيو راه مهمين بزاف،
يعني اهم حاجه هي لي ستاتيو دائما نردوا ليها البال. والقرارات اللي كتاخذ، حيت القرارات كتاخذ دي زوبليغاسيون اللي ضروري ان الشركه تطبقها. غنمشي لي زابور بيور اي سامبل. لي زابور بيور اي سامبل تو سامبلومون عطيت هنا واحد الامثله دي زيكزومبل. اكسيونير ا جاب تيران، جاب الكونستركسيون ستوك. شركه يعني بيناتهم اربعه الشركه، مثلا اكسيونير ا، اكسيونير بي، اكسيونير سي، اكسيونير دي، قرروا يديروا شركه وجابوا دي زاكسيونير، وواحد فيهم جاب تيران ودي كونستركسيون ودي ستوك. هادو كاملين كيتسموا دي زابور بيور اي سامبل. والتعريف ديال لي زابور بيور اي سامبل سو سون دي زابور بيورمون بروبر. الا قلنا بروبر يعني ما فيهمش كريدي، يعني بيورمون بروبر، طونجيبل، ليكيد، كاي ملموسين، ابورتي ا لونتربريز، يعني جابوهم لونتربريز. بحال الكا ديال لاكسيونير جاب التيران، كونستركسيون، ستوك، وكل واحد عنده القيمه ديالو. هادو كيتسموا دي زابور بيور اي سامبل. غنمشيو لي زابور ا تيتر اون ايرو. لي زابور ا تيتر اون ايرو نشوفوا نعطيكم ليكزومبل ديال لاكسيونير بي. جاب التيران، جاب الكونستركسيون، جاب الستوك، وجاب واحد لا ديت، يعني واحد الكريدي، جاب به الكونستركسيون. ياك الا لاحظتوا راه رديتها لا كونستركسيون، جاب كريدي بواحد بدي مونطون. المهم عطيت اي مثال هنايا. هاد الستوك تيتسمى ان ابور ا تيتر اونيرو. علاش؟ حيت داخل فيه كريدي. ولكن امتى تيدخل فيه هاد الكريدي؟ ضروري لي ستاتيو يتفقوا على ان يقبلوا داك الكريدي، يعني ان لا سوسيتي قبل تحمل داك الكريدي. الا ما قبلاتش تحمل الكريدي، يعني واخا لا سوسيتي يجيبو تيرفضوه ليه. ولكن الا لي ستاتيو قبلوه، يعني داك الكريدي كيتقبل على ان ليمو. بحال هنا تقبل على لا كونستركسيون، يعني الشركه قبلته، كيتسمى دونك لا كونستيتيسيون، لا كونس لي كونستيتيسيون هنايا كيتسمى دي انا، كيتسمى ان ابور ا تيتر اونيرو، يعني ابور داخل فيه كريدي جا. والتعريف ديالو، يعني التعريف ديال لابور ا تيتر اونيرو سي ان ابور غريفي بار ديت، يعني ان ابور جا دخل للشركه، ولكن داخل فيه كريدي، يعني جا واحد لابارتي ديالو جبناها غير بكريدي تو سامبلومون. وكاينين دي زابور اون ناتور. دي زابور اون ناتور هما دي زابور طونجيبل ملموسين، بحال الفون كوميرسيال، التيران، لي كونستركسيون، الماتيريال اوتياج، ستوك، الفلوس، النيميرير. باردون، دي زابور النيميرير هما كيتسمى ان ابور اون نيميرير، ان ابور اون نيميريك، حيت كاينين دي زابور اون ناتور وكاين دي زابور اون نيميرير. وكاينين دي زابور اون اندستري. دي زابور اون اندستري يعني بحال واحد داخل بالحرفه ديالو، كيعرف الحرفه وداخل. ولكن هاد لابور اون اندستري ما كيعترفش به الدروا، سيرتو لوا كونطابل ولا كونطا دي سوسيتي ما كتاخذوش بعين الاعتبار، لانه ما عندوش ما تقدرش تقيم مثلا شي واحد داخل بالاكسبيرينس ديالو تقول هذا عنده مثلا 3000 300 الف درهم كوم ليكسبيرينس ندخلوها في البيلون ديالنا. هادشي علاش لابور اون اندستري ما كيدخلش في لا كونستيتيسيون. كاين غير لابور اون ناتور و لابور اون نيميري، يعني الفلوس والامور اللي هي ملموسه طونجيبل. بالنسبه لهذا نبغي نشير لواحد الحاجه. أه بحال هذا المثال، لاكسيونير بي جاب واحد لا ديت خوات على لا كونستركسيون. دونك هنايا كنقولوا لي ديت سون اكسبتي، ياك، وهذا امبيتون سور لي كونستركسيون. بالنسبه لاكسيونير دي هنايا جاب التيران، الكونستركسيون، ستوك، ولا ديت. هاد لا ديت تخوات على كامل لي هذا، تخوات على ستوك، شويه تخوا على الكونستركسيون، شويه تخوا على التيران. يعني جبنا هاد لا ديت ديال واحد المونطو، جبنا بهم ستوك، وجبنا بهم الكونستركسيون، وجبنا بهم التيران. هذا كيتسمى لامبيوتاسيون بروبورسيونيل. لامبيوتاسيون بروبورسيونيل او زابور، يعني تخوات على كلشي لي زابور، يعني كاع لي زابور تشراو بواحد القدر من هاد لا ديت. هادي تيتسمى عقلوا عليها لامبيوتاسيون بروبورسيونيل او زابور. وكاين عاوتاني هادي بالنسبه لهذا هنا تنقولوا ستوك ايتانابور بيورمون اتيتر اونيرو، حيت جا دخل السوسيتي بواحد لا ديت، وضروري هاد لا ديت كي قلنا يقبلوها لي ستاتيو.
ان شاء الله في التوضيح ديال هذا الشيء كامل غتشوفوا في لي زيكزرسيس اللي غنديرو غنلوحهم ان شاء الله في هاد لاشين. كاين نيت ليكزرسيس واحد اللي يشرح هاد لا سيتوياسيون ملي كتجي واحد لا ديت كتخوا فقط على اون سو لابور. وكاين ليكزرسيس 3 ملي كتجي اللي كيكون فيه لامبيوتاسيون بروبورسيونيل، يعني ملي كتكون عندنا لا ديت وكتخوا كامل على لي زابور كاملين. غتشوفوه في ليكزرسيس 3 في هاد لاشين، غتلقاوه في لاشين كانال بلوس فينونس. بالنسبه غنمشيو لحاجه اخرى، لا ليبراسيون ديال لي زابور. ما هادو انا كان نرجع للكا لاكسيونير ها حنا جبنا لي زابور تيران كونستركسيون ستوك. كاين لا ليبراسيون توتال وكاين لا ليبراسيون بارسيال. امتى تنهضروا على ليبراسيون بارسيال؟ يعني ملي كان مثلا جبنا ملي كيكون عندنا النيميرير عاده كنهضروا على ليبراسيون بارسيال، حيت لي ستاتيو كيعطيو لو دغوا ان لا ليبراسيون بارسيال يكون على 4 المراحل، يعني 1/4 الربع. يعني بالنسبه للنيميرير كنأكد عليها، بالنسبه للنيميرير فقط اللي تيكونوا عندنا فيها لا ليبراسيون بارسيال. يعني جبن واحد لاكسيونير مثلا جاب 200 ألف درهم، عنده الحق يليبيريها على 4 المرات، حيت يقدر ما تكونش عنده كاملة. وهذا لي ستاتيو والقانون كيعطيه الفرصة أنه يجيبها على 4 المرات. في الأول يجيب 50 ألف، يعني 1/4. في التالي يجيب 50 ألف أخرى، وفي الثالثة يجيب 50 ألف أخرى، وفي الرابعة يعني على 4 المرات تيكمل 200 ألف درهم. وهذا تيتسمى لا ليبراسيون بارسيال، وكدار فقط في حالة لي زابور اون نيميرير. اما لي زابور اون ناتيور بحال التيران بحال لي كونستركسيون بحال ستوك اللي هما هادو لي زابور اون ناتيور، ف الدغوا ماروكان و لا كونتا دي سوسيتي كتفرض ان على لا سوسيتي يجيبهم في دقه واحده، يعني في لا كونستيتيو في لا دات ديال البدايه ديال الشركه ضروري يحضر هاد لي زابور ديالو في النهار الاول ديال لا كونستيتيسيون ديال الشركه. فهاد الشيء هاد الشيء اللي قلت دابا في هذا الفيديو هما من لي زالفابيت ديال لا كونتا دي سوسيتي، بحال قلتي لي زاب بي سي ديال الكونتا دي سوسيتي. فكنصحكم انكم تسولوا باسكو لا كونتا دي سوسيتي واحد الموديل اللي هو ساهل. وسولوا، يعني ما تحشموش، سولوا الاستاذ، سولوا لي زامي ديالكم، سولوا حتى في لاشين في التحت في لي كومونتير، سولوا في اي حاجه ما فهمتوهاش وبغيتو تفهموها سولوا. راه لاشين راه مفتوحه لكم، وان شاء الله غنجاوبكم على اي تساؤل سولتوه ان شاء الله. واسبيغ انكم تفهموا الكور. وان شاء الله لا بارتي الثانيه اللي كتعلق في الكالكول دي فري دو كونستيتيسيون راه غنشرحها في الفيديو الثاني ان شاء الله. والله يعاونكم ودعيوا معنا انتم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.